الحمد لله. شو أخبارك؟ الحمد لله. شو كان عنا هون بالمركز؟ شو كانت المشكلة؟ والله كان عندي هالبنوت ضلت شي 3-4 أشهر ساعلي قوية. قديش عمرها البنوت؟ عمرها 2.5 سنين. نعم. ضل ساعلي ليل نهار، ما خليتش دكتور، ما خليتش حكيم فحوصات وإلى آخره، دواء 3 أشهر، البنت ما عادش عندها مناعة. لجينا لعندك دلونا عليكي يعني وجينا لعندك، والحمد لله بالجلسات اللي عملتي لي إياهم صحت وما فيها شيء. قديش صار لها تخرجي من العلاج؟ قديش صار لها خالصة؟ صار لها شي شهر تقريبا. شهر. كانت تتحسس على أشياء معينة أو أكتر شي على الحليب يعني. شو كان يصير معها إنه وقت تاخد حليب؟ بس تاخد حليب تستفرد دغري. ليل نهار دائما؟ ايه ليل نهار. أي ساعة ما أخذت حليب بالسعلي على طول، وبس تاخد حليب تستفرد. من أي جلسة بلشت تتحسن؟ من السعلة ومن الحليب؟ أول جلسة. من أول جلسة. كم جلسة تقريبا أخذت معنا بالمركز؟ 13 جلسة. 13 جلسة. كانت خالصة كل شيء؟ خالصة الحمد لله. كانت توصل لمرحلة قوية بالسعلة يعني؟ ايه يعني انقطع نفسها تصير لونها أزرق يعني حتى نحن صرنا نخاف عليها إنه تغيب عن الواحد. وما في أي دواء حل الموضوع؟ لا أبدا. الحمد لله عندك بالجلسات وبلا دواء وبلا شيء صحت والحمد لله. كتر خير الله. كيف بتلاقي طريقة لايفلوجي بالعلاج؟ بتجنن. فيش يحكي شيء يعني لهي. شو بتقولي للناس اللي حيشوفوكي هلا؟ بقول لهم بتمنى كل واحد عنده مشكلة يجي لعندك. عند دكتورة دعاية يعني دعاية هي؟ لا مش دعاية أكيد، أنا بعد تجربة عم بحكي. أوكي. كلمة أخيرة. بتشكرك كتير وشكرا لك دكتورة، ورجعتي لي هالبنوت القمر الحمد لله. تعي بانا قلبي لعند ماما. تعي خليها تشوف دكتورة. بانا بتحبيني؟ قد ايه؟ رد على الدكتورة يا ماما. قد ايه يا بانا؟ ليش بتحب الدكتورة؟ راح الواوا منك؟ بعد في واوا؟ الحمد لله. صحايتي؟ سلامتها مدام. الله يسلمك.